إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العظيم: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. يا عباد الله، إن الله خلق الخلق فاختار منهم أنبياءه ورسله، وخلق البلاد فاختار منها مكة، وخلق البقاع فاختار منها المساجد، وخلق الأيام فاختار منها العشر الأول من ذي الحجة، وخلق الليالي فاختار منها العشر الأواخر من رمضان. الليالي العشر الأخيرة من رمضان، والتي تبدأ من ليلة بعد غد، سوق عظيم يتنافس فيه العاكفون، وموسم يضيق فيه المفرطون، وامتحان تبتلى فيه الهمم، ويتميز فيه أهل الآخرة عن أهل الدنيا. وطالما تحدث الخطباء وأطنب الوعاظ وأطاب الناصحون بذكر فضائل هذه الليالي، فيستجيب لهذا النداء من خالط الإيمان قلبه، فينضم إلى قافلة الراكعين الساجدين. وفئة أخرى يسمعون النداء وكأنه لا يعنيهم، يرون المؤمنين وقد تقاسموا الطاعات، فمنهم من يصلون في القيام لخالقهم، ومنهم مرابطون على جبهاتهم، فهل يتأمل الشاردون وهل يعيد الحساب المفرطون؟ يا عبد الله، ها هو شهر رمضان، وهذه هي نهاياته. كم من مستقبل له لم يستكمله، وكم من مؤمل يعود إليه لم يدركه. إن كان في النفوس زاجر، وإن كان في القلوب واعظ، فقد بقيت من أيامه بقية، إنها عشره الأخير، بقية كان يحتفي بها نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أيام احتفاء. في العشرين قبلها كان يخلطها بصلاة ونوم، فإذا دخلت العشر شمر وجد وسد المئزر، هجر فراشه وأيقظ أهله وأحيا ليله، ولا يدع أحدا من أهله يطيق القيام إلا أقامه. يطرق الباب على فاطمة وعلي رضي الله عنهما قائلا: ألا تقومان فتصليان؟ وهو يتلو: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الليالي العشر الأخيرة من رمضان تاج الليالي، فهي ليال مباركة، أبواب الجنان فيها مفتحة، وأبواب النار فيها مغلقة، والشياطين فيها مصفدة، وفي كل ليلة ساعة إجابة، الأبواب فيها تفتح، والكريم فيها يمنح، فسل فيها ما شئت فالمعطي عظيم. وأيضا بالإجابة،
فالرب كريم وبث إليه تكواك، فإنه الرحمن الرحيم، وارفع إليه لأواك فهو السميع البصير. يقول عليه الصلاة والسلام: إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه، وذلك كل ليلة. ومن الملاحظ أن كثيرا من الناس كلما اقترب الشهر على الانتهاء يزداد تقصيره وتفريطه، مخالفا بذلك سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وما علم المسكين أن فضل الشهر في آخره. فلا ينبغي للمؤمن العاقل أن يفوت هذه الفرصة الثمينة على نفسه وأهله، فما هي إلا ليال معدودة، ربما تكون آخر أيام وليال في الحياة، ولعل الإنسان منا أن يدرك فيها نفحة من نفحات المولى فتكون السعادة في الدنيا والآخرة. ويكفي ليالي العشر شرفا عظيما ما خصها الله به من ليلة فضلها الله على سواها من الليالي، ليلة أنزل الله فيها القرآن وأجزل فيها الإفضال والإحسان، ليلة لا تشبه ليالي الدهر، وقد أخبرنا الله سبحانه وتعالى عن فضلها فقال: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. ويقول فيها نبينا صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. إن هذا الأجر العظيم لا يستلزم أن يعرف المرء أي ليلة هي ليلة القدر، فمن قام ليالي العشر كاملة فهو بالتأكيد قد قام ليلة القدر. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. ويحصل أجر القيام لمن قام مع الإمام حتى ينصرف، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. لكن البلية أن من الناس من يدخل عليه الشيطان مدخلا عجيبا ليفوت عليه هذا الثواب العظيم، بحيث إنه يقوم الليالي الأولى من الشهر ثم يتكاسل المسكين ويجلس أو ينشغل عن قيام العشر الأخير والتي فيها ليلة القدر، فيخسر ويحرم من هذا الثواب العظيم. فيا من فرط أول الشهر إياك أن يفوتك الموسم، واسمع إلى قول نبيك صلى الله عليه وسلم: إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم الخير كله، ولا يحرم خيرها إلا محروم، فإياك أن تكون محروما. ويا من نفق أول الشهر حتى إذا جد الجد وحان الموسم ترك القيام والرباط، إياك أن تكسل عما بدأت به شهرك من الطاعات. يا أهل الغفلة انتبهوا واستيقظوا، إنه والله الغبن والحرمان أن نخبر بليلة العبادة فيها خير من العبادة في 83 سنة ثم لا نقضيها مع العابدين ولربنا من الساجدين، أو نلحق بركب المرابطين والمجاهدين. وعسى الله أن يتقبل، إنما يتقبل الله من المتقين. فلا إله إلا الله، كيف انتصر الشيطان على كثير من أمة محمد صلى الله عليه وسلم فصرفهم عن مثل هذه الفرصة العظيمة. إنه والله لو لم يكن للشيطان مع أولئك إلا هذا الموقف الذي حرمهم فيه هذا الثواب العظيم لكان ذلك غبنا لهم ومكسبا للشيطان، فكيف وهو قد أوقعهم مع ذلك في كثير من المعاصي.
ثم صرفهم عن الفرصة التي يمكنهم فيها أن يحصلوا على عفو كامل لتلك الذنوب التي أوقعهم فيها بحرمانهم من قيام تلك الليلة التي من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فالله الله عباد الله، اتركوا الغفلة والإعراض واغتنموا مواسم الطاعات والعبادات، فإن العمر قصير والزاد قليل والسفر طويل وكل مرتهن بعمله، فمن جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وما ربك بظلام للعبيد. فلا تضيعوا عباد الله ساعات هذه الليالي والأيام واغتنموها، فلعل أحدنا لا يدركه رمضان آخر إلا وهو في عداد الموتى والمقبورين. فهنيئا لمن اغتنمها بالطاعة والذكر والقيام، ويا لخسارة من فرط في هذه الليالي المباركة وضيعها بمجالس اللهو واللعب والعصيان. فتحروا معاشر المؤمنين هذه الليالي من هذا الشهر. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبلغني وإياكم ليلة القدر، وأن يوفقنا لقيامها، وأن يحقق فيها آمالنا، وأن يهلك فيها عدونا، وأن يتقبل منا ومنكم إنه سميع مجيب. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، استغفر الله العظيم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن والاه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وأحثكم على طاعته. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد ما تعاقبت الأيام والأوقات وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نشكو إليك طاغية الشام بشار الأسد، اللهم إنه لا يعجزك، اللهم هو والأحزاب من بعده، أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا رب العالمين اكفنا شرهم بما شئت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن للمجاهدين والمرابطين في سبيلك عونا ومعينا وحافظا وناصرا وأمينا. ثبت أقدامهم واربط على قلوبهم وسدد رميهم واحم ظهورهم وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. اللهم ارزقهم الإخلاص في جهادهم، تقبل قتلاهم في الشهداء وعاف جرحاهم وأنزل عليهم نصرك المبين. وعجل اللهم بفتح حصارنا يا كريم، وأخرج معتقلينا وأسرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أرادنا وبلادنا بخير فوفقه لكل خير، ومن أرادنا وبلادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه رب العالمين. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان، واجعلنا اللهم من عتقاء شهر رمضان. اللهم ربنا صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، لا تنسوا مسجد